السلام عليكم، مرحبا بكم مرة أخرى في القناة ديالكم سيبل سوليسيون. دونك حنبقاو توجور في الكوتي دو فورماسيون ديال مايكروسوفت اوفيس اكسل. دونك اليوم غنحاولو نخدمو على جوج حويجات اللي هما لا سوم و لا مويان. دونك هنايا عندنا واحد ان فيشي موديول ديال لي مويان ديال خمسة لي زيلاف اللي خداوها في ربعة لي تيست A B C D. هاد المعدلات اللي جابوهم في هاد الامتحانات على الصون. دونك هنا غنحاولو كل واحد غنحسبو ليه هاد ربعة المعدلات اللي هو غيكون توتال على 400. ابخي غنعرفو لا مويان ديال شاك élève. باغ اكزومبل غنبداو بلا بروميير élève اللي هي وفاء. دونك جابت في الامتحان الاول 25، الامتحان الثاني 40، الامتحان الثالث 55، الامتحان الرابع 30. دونك بوغ فيغ لا كالكول ديال هاد الاربعة الامتحانات يسوفي باني نكليكي في هاد لاكاز توتال لي اون فاس وفاء ونمشي لاكوي ونقلب على لا سوم اوتوماتيك، نكليكي على هاد البوطون هذا ويعطيني لا سوم هنايا. دونك اون فوا كنكليكي على هاد لا سوم هادي تيخرج لي هنا الفونكسيون ديالي. هاد لاكاز هذا غيكون كيساوي لا سوم ديال B3 دو بوان جوسكا E3، يعني B3 هاد لا كولون C3 و D3 و E3. يسوفي باني نكليكي على الكلافي ديالي على الأونتخي غيعطيني لا سوم ديال هاد ربعة الامتحانات. نقد ندير نفس ليطاب هنايا، مي اون فوا نسيليكسيوني هاد لاكاز هذا ونجر الكيرسور ديالي حتى لتحت غيكوبي ليا هاديك لا فورميل اللي حطيتها في هاديك لاكاز. يعني اوتوماتيكمون كتشوف هنايا بانه حسب ليا لا مويان باردون حسب ليا لا سوم ديال زكريا اوتوماتيك، لا سوم ديال كريم، امال، حميد. دونك توجور عندنا نفس لا فورمول. لا فورمول هنا ايكال لا سوم بي 3 الاو 3. هنا غيعطيني لا سوم من بي 4 الاو 4. هنا B5 E5 و ainsi de suite. دونك بالنسبة ليا أنا هنايا بغيت ندير لا مويان، غنقد ندير لا ميم اوبيراسيون كيف ما جمعت لا سوم أو لو توتال. غنسليكسيوني هاد لاكاز ديال وفاء اللي قدام مويان وغادي نمشي لا سوم اوتوماتيك وغنكليكي على لا مويان. دونك غير هنايا خصنا نردو البال علاش. إلا جيت نفيريفي هنا غنلقى بأنه سيليكسيونا ليا ال A3 و ال B3 و C3 و D3 باردون سيليكسيونا B3 و C3 و D3 و E3 و F3. دونك دخل ليا حتى هاد يحسب لي لا مويان حتى ديال هاد لا سوم مع لي زوطخ شيفر. دونك سكيل في هنا خصني ما نكليكيش على اونطري ما نفاليديش حتى موديفي او ريكتيفي هاد لا فورمول. او لو اف 3 غادي نعطيه الاو 3، يعني غنقول ليه حسب ليا جوسكا الاو 3. ابخي غنفاليدي غيعطيني لا مويان ديال وفاء هو 37.5. هنايا عاوتاني غادي نكوبي هاد لا فورمول على لي زوطخ زلاف، يعني كل الف غيعطيني لا مويان ديالو. دونك بالنسبه باغ اكزومبل بالنسبه للامال هنايا ربما خطأنا في الامتحان ديالها، عطيناها 2 كان خطأ ربما ديال الاستاذ. في ليو 2 كان عليه يعطيها مثلا 52 باغ اكزومبل.
Donc 52, une fois je tape entrée, donc كيبان لكم بأنه تموديف على لو توتال et la moyenne. تموديفات حيت هنا الفيشي ديكسل حيحتفظ على لي فورمول اللي كاينه هنا و اوتوماتيكمون كيحسب اي حاجه توضعت في هاد لاكاز. باغ اكزومبل هنا وفاء au lieu de 25 عندها 75. دونك قبل ما غنفاليدي عندها 150 في التوتال و عندها 37,5 في لا موين. دونك une fois je valide دونك كيتبدل هنا لا سوم كتبدل لا موين. باغ اكزومبل بالنسبه لكريم بغينا نحسبوا ليه غير لو توتال ديال الامتحان الاول والامتحان الثالث. دونك هنايا il suffit نبدل غير هاد لا فورمول. قلنا الامتحان الاول اللي هو بي 5 وامتحان الثالث اللي هو دي 5 يعني بي 5 في ليو ديال او 5 نديرو دي 5. ولكن هنايا في عوض هاد دو بوين حيت لحقت بهاد دو بوين هذا غيحسب ليا فوالا. كتشوفوا هنا بانه عمل لا سيليكسيون ديال لي 3 امتحانات حيت دخل الامتحان الثاني. دونك هنا au lieu de 2 points غندير point غندير point virgule كتشوفوا بانه عمل لا سيليكسيون ديال هاد لاكاز وهاد لاكاز. une fois je valide دونك كيعطيني ديال هاد لاكاز ديال لوتر كاز. دونك هنايا نفس الشيء غادي نبدل هاد لا فورمول غادي نديرها باش يعطيني لا موين غير ديال هادوك جوج امتحانات. تري بيان و دي 5. دونك فوالا. دونك إلا شفنا بأنه شونجا ليا لا فورمول على لي زوطخ زيلاف. هنا باغ اكزومبل مثلا بغيت نضيف لا دات ديال هاد الريزولتا هادي. يسوفي باني نحط هنايا او بيان سيليكسيوني هاد لاكاز ا 1 ونمشي لا فورمول ونقلب على لا دات لور. دونك نقلب على aujourd'hui. une fois je tape je valide دونك يعطيني لا دات دوجوردوي اوتوماتيكمون. هنايا كاينين دي زوطخ فونكسيون اللي فيهم المات وفيهم دي زوطخ ديال الكونطابيليتي الفينونس. دونك هادشي غادي نشوفوه ابخي. مي الدرس ديال اليوم راه وصلنا للنهايه ديالو. جيسبر بانه يكون واضح بالنسبه للناس اللي مهتمين باش يتعلموا الاكسل. و جيم بيان تعملوا البارطاج باش تعمل الفائده وباش تشجعوا القناه ديالنا باش نزيدوا في لي كونتوني ديال الفورماسيون. ان شاء الله كاين الجديد وكاين دي زوطخ اسوس اللي غادي نمشيو سور ميزور باش نتعلموا كيفاش ميتريزيو مايكروسوفت اوفيس اكسل من A jusqu'à Z. Merci ou à bientôt, Inch'Allah.